مرحبا، تعالوا نحضر اليوم مشروب منعش لمحبي الشاي، بس رح نعمله بدون سكر، يعني رح نعمله صحي وطيب بنفس الوقت. رح نعمل ايس تي، بس شاي اخضر، يعني ايس جرين تي. رح نعمله بطريقة ولا اسهل. خلينا نشوف كيف رح نحضره سوا وبطريقة ولا اسهل. تابعوني لتعرفوا كيف تحصلت على هيدا الكوب الرائع. اول خطوة رح ناخد شرحات من الحامض ورح نحطها بوعاء، ورح نحط فوقها نعناع اخضر، وكمان رح نحط ظرف من الشاي الاخضر. وهلأ رح نضيف المي السخنة هلا. رح حركهم شوي صغيرة بس لحتى كل هالمكونات تاخد طعمة بعضها، والشاي الاخضر كمان يعمل مفعول. بهاي المرحلة فينا نحط سكر او عسل، او حتى فينا ما نحط شي، لانه انا اليوم رح اعملها وصفة صحية بدون سكر، بس يلي بحب يضيف ما في مشكلة. هلا هيدا الخليط رح اتركه على جنب لحتى يبرد على الاخر، لحتى نكفي وصفتنا، لان ما فينا نستعمل هيدا الخليط هو سخن، ما بتعود بتبين الطعمة مزبوط. هلا من بعد ما بردت هالمزيج وصفيتهم وصاروا عنا جاهزين لحتى نحضر اطيب شاي اخضر بارد. كل اللي رح اعمله رح جيب الكوب يلي رح اقدم فيه، رح احط من مكعبات التلج. هون بقى فيكن تزينوا الكوب مثل ما انتم بتحبوا حسب رغبتكم. رح احط انا شوية من مكعبات التلج، ورح احط كم شرحة من الحامض ارجع احط مكعبات من التلج، رح احط كم شرحة نعناع للنكهة. اذا ما بتحبوا تحطوا بنص الكوب نعناع ما تحطوا. رح كفي بالثلج، رح احط بعد شرحة حامض، رح احط ثلج بعد، حط بعد شرحة حامض. كتير طيبة هيدي الوصفة، خاصة بالصيفية وبالشوب، بنصحكن تجربوها. بنتلي الكوب بالثلج بهيدا الشكل. فينا نحط كم شرحة نعناع تعطينا لون غير شكل. حط بعد ثلج. اوكي، هلا كل اللي راح اعمله انه راح صب خليط الشاي مثل ما شايفين بهيدا الشكل. وصفة غير شكل، شايفين ما احلى هالمنظر، رائع ومنعش. كتير بنصحكم تجربوه. بنهاية الفيديو بتمنى تكونوا حبيتوه، واذا بعد ما اشتركتوا بالشانل بتمنى تشتركوا، تعملوا سبسكرايب ولايك، وكمان تعليقاتكم كتير بتهمنا تحت الفيديو. وانا بشوفكم بوصفة بعد اطيب واطيب. ميرسي.